ايا سيدي، ثما double fiche البارح حال بيا live انا وبيان. ايا سكت سكت وبص بص يا البنات، النبي محمد والنبي محمد يعمل لي بها نقبه في التليفون من اللوطه لين الريحة فايعت في الدار، يقطر بالكذب، ريحه الشياط تطوق من ال live نتاعو من الاخر. سكت سكت، وش قال لي؟ قال ذيك اللي في ايطاليا تو نبعث لها ولاد عمي شلطوها. انت عندك ولاد عمك رجال؟ الغاية معناها اني نخاف؟ موك تحبني نخاف؟ هددي تهديدي يخوف مش هديدي يضحك. انت عندك ولاد عمك رجال؟ انت ساعة كان جا عندك ولاد عمك رجال ويشلطوا راهم بداو بيك انت ساعه، خاطر انت لو جيت في دارنا احنا وفي عائلتنا احنا وفي عرشنا احنا، قسما بالله قسما بالله قسما بالله يا رام ذبحوك ومشاوك سليك سليك وعاملوا عليك مقرونة جاري يدفيو بيك ضلوعهم للشتا الجاي. انت تحبني انا نخاف منك؟ علاش لا؟ ابعث كلمة حلم او dream واللي عند ربي مش بعيد، رقد لها بكري وشوف وشوف يا عجبك شي زاده. تي كان انت هك، تي كان انت حالتك كي الكلب، ركابك مزلوعة على iPhone 17 Pro Max، وجهك كي تدور وتاكل في ال banane بقشورو، على سهرية في اوتيل حليلة وتبوس في اليدين وتحب تتربط بالسلاسل. تي كان انت حالتك هكا، يا مطللني على ولاد عمك كيفاش، يا مطللني على ولاد عمك كيفاش، غير ربي مبقى عليهم الستر. ان شاء الله ربي يزيد يكشف لك انت سترك اكثر، خاطر انت انا وبين ويتلنا على الفضيحه. ان شاء الله ربي يزيدك على الفضيحة اللي هاك مفضوحه في التيك توك اللي عاملينه فيك توا. هذاك ربي يعرف ايش يعمل، خاطر قلبك خايب وخاطرك مسخ وخاطرك خامج بيك خامج. انت ريت انت بيك خامج. ايش نقول لك حاجة؟ تجيب ولاد عمك، تجي انت تجيب ولاد خالك، تجيب بنات خالك، تجيب بنات عمك، تجيب اخواتك، تجيب امك، تجيب شي بايك يخرج جيتو من الكبر ويحب يجي معاكم، تلموا بعضكم الكل مع بعضكم وتتنحنحوا بالكدا وتعملوا لي عمله تضرب لي على الطيارة. انت ولا مخير في دار، قول انت عاد طيارة محروم منها، الطيارة عندها ناس يا اخي، طيارة باش تطلع واحد كيفك انت حدك حد العجلة نتاع الطيارة تشد فيها كهو، معناها تضرب لي على اللويج. عرفتها اللويج؟ هكا هذيك هزتك خرجتك من الجهة نتاعك ووصلتك للشقف اللي خرجت منه في تونس وقت اللي لابس بالروج. انت الشراب حل فيك فتاريه، الشراب حل فيك فتاريه، فما بالك انا باش تصعب عليا؟ معناها نتعامل بكيفي، نحقرك نحقرك نحقرك، نطفيك نطفيك نطفيك، نهار اللي يمشي بالك بروحك انت معناها مش normal، نطلع لك نفشك. ما كنت جاي تحب تاخذ حقك النعوشه هذيك، ما قلتها بفمك نحب ناخذ حقك النعوشه هذيك، وانت عجاليك مفشوشه، انت عجاليك مفشوشه. برا اعمل غلفه فيكس وبرا ارقد، مركبها لروحك السلطان سليمان، وانت حتى sans بلغه ما جيتش تتعامل كيما الجواري. انت نعاملك كيما الجواري وبرشا فيك زاد الجارية خير منك، عمي في عينك ان شاء الله. شدنا كي تخزرولي انا بفلوسي تحسوا عندي طاقة الثراء، انا كي راك نحس عندك طاقة الخراء، معناه طاقة الثراء لا دارت بيك لا صعد ولا مصوب، ما كالخيط الاحمر اللي شاد بيه سروالك وكال خلع الروز لو نخطفك من شعرك ونلطخك على الحيطة وتتكسر من الوسخ. تي برا بعدني، برا برا بعدني، برا ابعدني، برا اعتقني انا بالذات ابعدني، وصاحبتي بالذات ابعدها من الاخر، مش كل تيري تاكل لحمه. برا برا ينعم الله على النهار اللي عملولك فيه تليفون وشريولك فيه تليفون.